بفضلك صار الشروق برغم تسلط اضلالنا ملكنا. كانك جد واحفاده حوله كانك جد واحفاده حوله يسمعون حكاية. نرى كل جد يقص الاقاصيص كيما ينام الصغار قبيل النهايه، وانت تقص علينا الحكايه موسوعه كي نفيق وتغسل منا البلاد. فتحكي كانك شيخ يوضح اعجاز ايه، وتهتف كل صغارك في اخر الحق في اخر الحكي فوق السلالي او في الميادين دوما كفايه. تنقلت للفراشه فوق زهور الحديقه حتى غدوت لكل التلاميذ شيخ الطريقه، والنار تاكل حقل الوطن ويخشاك ساكن قصر التياسه، يخشاك اذناب بهو الرياسه، يهواك شعب تعذب في ردهات السياسه حتى رايناك فردا بحجم الزمن. رديفك فوق حصان المعالي هدى، وضحكك منقار حب يعيد التقاط السرور من الحزن عبر المدى. تآمر حزن السنين على الناس ثم أتيت فضاع تآمر كل الدموع سدى. تسير ارتجالا ولست بمخلفنا موعدا، كبرت أمام العدو، كبرت أمام الصديق، كبرت أمام الخصوم، كبرت أمام المصير. وحين رأيت وحين رحلت رأينا سماء المدينة أصغر من أن تكون. ألا لست أزعم أن حرارة دمعي تزيد على أي فرد بسيط من العاشقين؟ وليست قصيدة هذا المساء دليلا على الحزن، فالحزن كالحب والكره سر دفين، ورب حزين تراه يصنف في الضاحكين، ورب ضحوك بقلب حزين. سأغلق باب مزاد الدموع برغم تذمر بعض المقسم. دوافعنا للحزن تلهمنا الصبر، كسيل بأرض الصخر خط له مجرى. دوافعنا للحزن تكتب شعرها كأن دموع التاركين غلت حبرا. تلاعبنا الأشواق مثل قصيدة تحط على سطر وقد تركت سطرا، ففي ساعة نبكي ونكتم ساعة كأرجوحة بين التشاؤم والبشرى. يضيق علينا الحزن رغم يقيننا كزنزانة سوداء نحن بها أسرى. دوافعنا للحزن نيل وأزهر كأن دموع الحزن قد غمرت مصر، ويمتد حزن الأرض للقدس مثلما يسير غمام الشعر كي ينزل القطرة. هو الحزن مكتوب على مصر دائما، ونحن به أوعى ونحن به أدرى. فوالله لو الله يعصم ثلتي لقلت لعزرائيل أن يملم القصر. والله هو الحزن مكتوب على مصر دائما، ونحن به أوعى ونحن به أدرى. فوالله لولا الله يعصم زلتي لقلت لعزرائيل أن يمم القصر. ووالله لولا الصبر عند مصيبتي لكنت كما الخمساء حين رأت صخرة. قصيدة هذا المساء رثاء، وبعض الرثاء دعاء، وبعض الرثاء ادعاء، وبعض الدعاء عزاء، وبعض العزاء رجاء، وبعض العزاء رضا بالقضاء.
بعض الرضا بالقضاء يخفف ملح الجنازات في موكب العقبة. وبعض الجنازات لست ترى فيه غير جموع من الشرفاء. وبعض الجنازات قد يتنجس إن سار فيه رسول من الرؤساء. وفيها من الحزن أكثر مما أطيب وأكثر مما أشاء. قصيدة هذا المساء رثاء وليست ككل رثاء. عظيم عظيم.